عز الدين سفيان، عز الدين، كيفاش راك محضرين هذه المقابله بما انها مقابله صعيبه وناقصين بزاف لاعبين فيها؟ Bon، نقولوا d'après الماتش هذا على بالنا باللي المهمة راح تكون صعيبة شوية في ال retour parce que l'écart تاع 3 buts شوية difficile، مع apparemment les joueurs اللي راحوا نيجيريا قالك تسمى l'équipe هذه joue bien au football. يعني نقولوا نكونوا حنا رانا واجدين pour le match هذا، وكما يقولوا on est en stage depuis 3 jours. الحمد لله، كما يقولوا l'ambiance راهي الحمد لله entre les joueurs، و les joueurs كامل راهم conscients la tâche اللي تستنى فيهم. كما يقولوا هذا كما يقولوا ماشي مصير تاع joueur ولا تاع فريق، كما يقولوا هذه تاع بلاد كامل. كما يقولوا ن représenter l'Algérie في الماتش هذا. نقولوا ان شاء الله كما يقولوا الواحد يكون à la hauteur ويدير ال maximum باش كما يقولوا باش يبين الناس ولهذا الفريق هذا بلي المولوديه تحقرت في الماتش هذه، وبلي كما يقولوا ما ربحوناش football. كانوا كما يقولوا des coulisses اللي كما يقولوا دخلوا باش sportif. Voilà، des cas en dehors du sport كما يقولوا، باش خسرنا هذاك l'écart هذاك. ان شاء الله كما يقولوا dimanche ان شاء الله نكونوا في نهارنا، و les joueurs ان شاء الله malgré كاين شويه les absences، كما يقولوا كاين des joueurs اللي يقدروا ي remplacer وهم facilement. On a un groupe كما يقولوا presque même niveau. ان شاء الله كما يقولوا نكونوا في نهارنا و on va faire le maximum ان شاء الله باش نفرحوا روحنا ونفرحوا ال public ديالنا ان شاء الله. ان شاء الله، بارك الله فيك. فيك بركه، ميرسي.